السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على لا نوت دو كالكول ديال لي زيكيبمون دو لا شوفري سونترال، يعني كومون ديمونسيوني شاك إليمون شاك إيكيبمون كي كومبوز هاد لا شوفري سونترال. يعني وكيف سبق لينا تكلمنا في لوكا اللي كنا تكلمنا عليه في الفيديوهات السابقين، خدينا لوكا ديال سونتر اوسبيتالي. هاد السونتر اوسبيتالي فيه واحد المجموعه ديال لي زاباراي سانيتير كي نيسيسيت لو شود، بحال دي دوش، لي بينوار، لي لافابو اكسيتيرا. يعني وبالتالي اون ا بوزوان واحد الشوفري سونترال بور ساتيسفي لي بوزوان ديال هاد سونترال سونتر اوسبيتالي ليسونسيال. يعني بور فوار اون ديتاي خديت هاد ليكزومبل هاد الشيما اكسبليكاتيف اللي تتبين لنا لو سيركوي. كنا سبق لينا في الفيديو اللي قبل منه تكلمنا على لو سيركوي ديال لو شود دوبي لو كونتور فيغ لا كونسوماسيون فيغ لي زاباري سانيتير، ولكن ندير واحد رابيل بغيف. ليسونسيال حنا في هاد الشيما هذا غنتكلموا على لو شود لو سيركوي ديالو، ولكن في نفس الوقت حنا هاد لي زاباراي هاد لي زيكيبمون ما كان سبق لينا حددنا الفوليوم ديال مثلا البالون، شحال الفوليوم ديالو، ما حددناش لي بومب الديبي ديال لي بومب، ما حددناش لو ديب لا بويسونس ديال لي شونجور، البويسونس دو شوفاج ديال لي شونجور. سي لا ميم شوز بالنسبه للبويسونس شوفاج ديال لي باك انسي دي سويت. هنا في هذا الفيديو هذا غنحاولوا نتحدوا نديمونسيونيو هاد لي زيكيبمون، يعني غنحددوا الفوليوم والبيسونس ولو ديبي د شاك ايكيبمون. مثلا قبل ما نحدوا هاد النقاط هادو غادي نحاولوا نديروا رابيل على لو سيركوي ديالو في هاد الشيما هذا، ومن بعد باش نشوفوا الديمونسيونمون. اول حاجه هنا دابري لو كونتور دو بوتابل كان سبق لينا جبنا لو فرواد من الكونتور، مثلا هو جاي لينا ولكن الي ديجا شارجي ب الي ستان او دور، وبالتالي الي شارجي باغ الكالسيوم والمغنيسيوم. لو فيت انه ملي تندخلوه لادوسيسور بور مينيميزي هذاك لي زيون وهذيك لي سيل مينيرو، تنقصوا من لي سيل مينيرو هذيك الاملاح المعدنيه اللي تيكاينين في الماء اللي تتسبب لينا تراكمات في لي تويوتري الانتيريور، تتخنق لينا لي تويو مع ملي تنسخنوا الماء. مثلا هذاك الشيء تيوقع لينا بحال تنيفيتيو هذاك الكالكار اللي تيترسب لينا في الانتيريور ديال لا تويوتري. هذا هو لو رول ديال لادوسيسور لينيبيتور بور ايفيتي لو تو تيب ديال لي كوروزيون. كاع دوك لي كوز اللي تيسببوا لينا لي كوروزيون، هذاك الصدى في القوادس اللي مثلا في لا تويتري ديال مثلا تي اف جي ولا اسي غالفانيزي، واحد لاسي نوار الا كنا في هاد لو تويتري اللي عندنا مع الماء السخون، يقدر مثلا هذوك كاع لي كوز اللي تيسببوا لينا لا كوروزيون خاصنا ايفيتيهم بهذا لينيبيتور. تنديروا هذا لاباراي ديال لينيبيتور يقدر يكون برودوي كنا سبقنا تكلمنا على هذا التريتمون ديالو في الفيديو اللي قبل. المهم حنا توصلنا بلو بيور. لو بيور هنا ما فيه كاع لا كالسيوم لا مغنيسيوم، لا ناقص فيه الكالسيوم ناقص فيه المغنيسيوم وناقص فيه حتى الصوديوم، وبالتالي غادي يدخل لينا لو بيور هنايا البالون. ملي غيدخل البالون هنايا غادي يسخن لينا اما بهاد لا بوين بواحد لا ريزيستونس، يعني ا بوين الكتريك اللي غادي نخدم واحد لا ريزيستونس قدروا هذيك لا ريزيستونس غتسخن لينا الماء، وبالتالي غدوز لينا لو سيركوي ديال فيغ لو شود غيدخل لينا فيغ لو سيركوي ديال اللي غيدي لينا لي كوليكتور او شود سانيتير. يقدر يدوز الكوليكتور الاول الثاني الثالث ابري اللي تيشات لينا من لا كونسوماسيون ديال لو شود هو اللي غادي يرجع لينا هنايا في هذا لو ريزو ديال الماجونطا اللي تيبان لكم هنايا فيا، يعني لو سيركوي تيتاسيورا هذا لو سيركوي فيا هاد لي بومب دوبل 8. من بعد غادي يدخل لينا البالون. هذا هو لو سيركوي بغيف، ولكن هنا عاوتاني اون بو شوفي لو شود فيا واحد لو سيركوي بريمير، يعني نسميوه سيركوي سكوندير بلوتو فيا واحد من هاد لي شونجور ا بلاك. تيدخل لينا مثلا الماء
هو واحد الفلويد تيدوز من هنا تيسخن، تيدوز تيسخن لينا الماء اللي كاين لينا في البالون، وبالتالي اون فوا تيسخن لينا الماء اللي كاين في البالون تيمشي يعني. ولكن حنا ما تكلمناش على كيفاش غتسخن لينا هاد لي شونجور ابلاك. هاد لي شونجور ابلاك تيسخنوا اترافير واحد الباك، يعني بومبا شالور. هاد بومبا شالور نديرو حنا لو سيركوي ديالنا، هي سخنت لينا واحد لو سيركوي ا لانتيريور، هو سخن بومبا شالور قلنا ار او. هذاك لو اللي كاين هنا اللي غادي يسخن لينا فيا هاد البومبا شالور، هو جاي المسخون فيه 80 درجة مثلا، ها هي دخلت، هي 80 درجة كاينة، دخلت لي شونجور غتسخن لينا هاد الفلويد اللي كاين دايز عاوتاني هنا في لوطر كوتي. هذا تيتسمى لو سيركوي بريمير، وهذا تيتسمى لو سيركوي سكوندير. غيسخن لينا هذا الفلويد اللي دايزين هنا في هذا لو سيركوي سكوندير، وبالتالي غيسخن لينا الماء اللي كاين في البالون. من بعد عاوتاني ملي غادي يدخل هنا قلنا دخل ب 80 درجه، غيخرج ب 60 درجه، وهو غيرجع عاوتاني غيسخن عاوتاني من درجه اخرى عاوتاني. ولكن لو سيركوي ليكولمون ديال هذا الفلويد اللي تيدوز لينا في لو سيركوي بريمير، شكون اللي تياسيروه لينا؟ تياسيروه لينا هاد لا بومب 15، هي اللي تدفع لينا، تتجر الماء عاوتاني من هنا وتدفعوا لينا لهاد الجهه وتيدوز. يعني بالتالي هاد لو هذا ولا هاد الفلويد اللي تيدوز من هنا تي اسيوري باغ هاد لا بومب هادي. يعني هذا اون بغيف ليكسبليكاسيون ديال هاد لو سيركوي. اش بقى لينا خاصنا نحدوا الفوليوم ديال هاد البالون، ونحدوا لي دي بي ديال هاد لي بومب اللي كاينين، الدي بي ديال الروتور ديال لو شود، الدي بي ديال لو سيركوي بريمير، لي دي بي ديال لي سيركوي سكوندير، لي بويسونس دو شوفاج ديال باك، لي بويسونس شوفاج ديال لي شونجور بلاك، انسو دو سويت. هادو هما الحويجات اللي خاصنا غنديتيرمينيوهم ان شاء الله في هذا الفيديو. اول حاجه غادي نحدوها هو في هاد لا نوت دو كالكول ديال برودكسيون دو لو شود سانيتير، هو كومون ديتيرميني الفوليوم دو ستوكاج دو لو شود. اولا يعني دابخي حنا ديجا خدينا لو كا ديال سونتر هوسبيتاليي اللي لو نومبر دو لي ديالو 155 لتر لي اللي عندنا، وعندنا هاد لو راسيون تنخدمو به بور فاسيليتي لو كالكول، عندنا 60 لتر باغ لي باغ جور. هاد 60 لتر باغ لي باغ جور غنضربوها في 155 لتر 155 لي، غنعرفوا لو نومبر دو لي كونسومي باغ هاد لي مثلا لي شومبر اللي فيهم هاد لي، حيت حنا نورمالمون لي شومبر ديال السونتر هوسبيتاليي علاش خدمنا بليلي، حيت شاك شومبر فيها كاين شومبر سامبل وشومبر دوبل. كاين شومبر سامبل فيها ان سول لي، شومبر دوبل فيها دو لي، ولكن في لي دو شومبر في لي دو تيب ديال لي شومبر فيهم سال دو بان. هذوك لي سال دو بان كان شخص واحد غادي يدوش، يعني غادي نديرو كونسوماسيون ديال ان لي واحد. كانوا شومبر دوبل صديق دو بيرسون غادي يدوشوا لينا في هذاك سال دو بان، وبالتالي غادي نديرو كونسوماسيون الراسيو ديال دو بيرسون، وبالتالي لو نومبر اللي تنخدموا به لو راسيو تنخدموا على حساب لو نومبر دو لي، وبالتالي كنا 60 لتر لشاك لي، يعني 60 لتر بوغ شاك بيرسون اللي تيكون لينا في سونتر هوسبيتاليي اللي تيكونوا ناعسين، مثلا الناس المرض اللي عندنا. لوطخ بوزوان مثلا في السونتر هوسبيتالي عندنا بيان سور غيكونوا كويزين باش يطيبوا الناس المرضى، غيكون بيوندري ديالهم، غيكونوا انسي دو سويت. خدينا هاد 2000 لتر باغ جور دي كونسومابل باغ بيوندري و باغ كويزين. من بعد اش يوقع لينا هنا في هذه الحاله بوغ ديتيرميني هاد البوزوان جورناليير اون نو، اش نديرو؟ تنشدو الفوليوم دو ستوكاج ديال لو شود. شنو هو لو نومبر ديال لي هو 150 نضربوها فوا لو راسيو 60، غنضربو نزيدو عليها لي زوطخ بوزوان جورناليير، غنزيدو عليها 2000 لتر باغ جور، وبالتالي غنحصلوا على 11300 لتر. وهاد 11300 لتر بالفوليوم دو ستوكاج ريال غادي نزيدو عليها واحد الماجوراسيون باغ ميزور دو سيكوريتي، غنلقاو 12000 لتر. يعني هذا هو لو فوليوم دو ستوكاج ديال لو شود نيسيسير بوغ هاد السونتر هوسبيتاليي مثلا. ولكن حنايا لو نومبر دو فوليوم شحال من بالون غنستعملو؟ نقدروا نستعملو دو بالون دو ستوكاج ديال لو شود، اوليو باش نستعملو واحد فيه 12000 لتر لا قدر الله وقع فيه شي فويت
غادي نوقفوا، وبالتالي تنحاولوا نستعملوا دو بالون، نقسموا هذا الفوليوم هذا على دو، غتعطينا دو بالون بور شاك بالون غيجي يهز لينا واحد 6000 لتر، يعني 6000 لتر، وبالتالي كل واحد غيهز لينا واحد 6 متر كوب. غادي نركبوهم اون سيري بهذه الطريقه. لو فات ان مثلا الاول غيركب بحال هكا، يعني الماء سخون اللي غادي يخرج لينا هي ديال 6 متر 6000 لتر، وهذا تواز ديال 6000 لتر. غادي يخرج لينا الماء سخون، غيمشي لينا فيغ الكوليكتور ديال لو شود اللي غادي يعطي لا ديستريبيسيون ديال غيمشي فيغ لي كوليكتور بليتو ديال لو شود. هنا عاوتاني سا ميم شوز، يعني هذا تيتسميو بالون دو بريشوفاج سولير، غادي يسخن فيا لي بانو سولير، وهذا غادي يخدم غيسخن لينا فيا البومب شالور. ليسونسيال حنا هذا سمينا بريشوفاج، هذا هو اللي قبل ما، حيت لي بانو سولير ما غادي يسخنوش لينا بالطريقه اللي خاصها تسخن الماء، ما غيسخنوش لينا مزيان الا لا كان واحد لو نومبر ديال لي بانو سولير كثير. هنا الماء سخون اللي غادي يخرج مثلا غادي يهود، غنعاودو نسخنوه هنا في هذا البالون هذا ديال من بعد عاد فاش غيخرج، وغادي يمشيو بجوجهم هاد لي ديبار، هاد الديبار هذا مع هاد الديبار هذا غيتجمعوا في واحد كوليكتور واحد، وغادي يديروا لا ديستريبيسيون، غيمشيو لينا لي كوليكتور ديال لو شود سانيتير في فيغ لي زاباري سانيتير. هذا مكان. يعني النقطة الموالية غنحاولوا نتكلموا على كومون ديتيرميني لو بويسونس دو شوفاج دو لو شود سانيتير في واحد الباك، يعني كومون ديتيرميني لو بويسونس دو شوفاج ديال بومب شالور. هاد 200 كما تنقولوا هاد البويسونس دو شوفاج ديال 210 كيلو وات، غنعرفوا كيفاش حددناها. يعني حنا ديجا عندنا الفوليوم ديال البالون حددناه هو 6000 لتر، يعني ستادير 6 متر كوب، و لو طون دو شوفاج ديال هذا الباك عندنا هو جوج سوايع باش يسخن لينا هاد 6 متر كوب. لو طون دو التمبيراتور ديال لو فرواد، الماء ملي يلاه تيدخل بدرجه حراره ديال 10 درجات سلسيوس وتيخرج ب 60 درجه سلسيوس، ستادير لا ديفيرونس ديال دلتا تي ديال لا تمبيراتور هي 50 دوغري سلسيوس. وبالتالي لا بويسونس دو شوفاج كالكولي كيفاش غنحددوها؟ تنقولوا لا بويسونس دو شوفاج كالكولي اون كيلو وات هو الفوليوم ديال البالون اون متر كوب فوا دلتا تي اون دوغري سلسيوس، ونضربوها في 1.16 فوا 1.20. وهذا لو توتال هذاك الشيء اللي غيخرج لينا نقسموه على لو طون دو شوفاج اون اور. هنا 1.16 سي كوا؟ سي ان كويفيسيون كونستون، و 1.20 هي واحد الماجوراسيون ديال 20% باغ ميزور دو سيكوريتي تنضربوها. يعني لو فات ان غنديروا لابليكاسيون ديال هاد لا فورميل جون على هاد لي دوني اللي عندنا في الطابلو، غنحصلوا على لا بويسونس دو شوفاج كالكولي اون كيلو وات، غنحصلوا على 209، وبالتالي غندير واحد الماجوراسيون غنلقاو البيسونس ادوبتي هي 210. خدينا 210. نفس الشيء بالنسبه بور ديتيرميني البيسونس دو شوفاج كالكولي ولا البيسونس دو شوفاج ادوبتي ديال لي شونجور. يعني سواء الباك ولا لي شونجور عندهم تقريبا نفس كاركتيرستيك، حيت هذاك عندهم نفس لو طون ديال دو شوفاج اللي كاين عندنا في لي شونجور هو نفسه اللي عندنا في البومب شالور، وبالتالي يعني عندنا الفوليوم دو بالون هو نفس الفوليوم. لو طون دو شوفاج قلنا نفس 2 لو طون دو ديال التمبيراتور ديال لو فرواد حتى هي 10، تمبيراتور لو شود 60، دلتا تي غتبقى هي نفسها هي 50، بويسونس دو شوفاج كالكولي هي 209 هي بحال لي شونجور بحال باك. puissance de chauffage adoptée 210 c'est la même chose. يعني هنايا جانا الكالكول très simple. هنا النقطة الموالية هنايا بالنسبة لا بوين إلكتريك pour déterminer la puissance de chauffage ديال لا بوين إلكتريك. يعني هنا كاين واحد الاختلاف. شنو هو لو طون دو شوفاج.
بالنسبه للبالون هو بقى نفسه الفوليوم ديال البالون عندنا 6 متر كوب. لو طون دو شوفاج هنا عندنا 3.5 اوليو ديال 2. يعني خاص لو طون دو شوفاج تيشد الوقت يعني باش يسخن لينا داك 6 متر كوب. غادي نستعمل طون دو شوفاج اون اور عندنا خاصنا 3 سوايع ونص باش نسخنوا هاد 6 متر كوب. وبالتالي لو طون ديال لو فرواد لا تمبيراتور لو فرواد تبقى نفسها 10 لا تمبيراتور لو شود 60 لا ديفيرونس ديال لا تمبيراتور غتبقى نفسها هي 50. la puissance calculée d'après l'application de la puissance de la formule jaune, puissance de chauffage calculée qui me donne l'application d'ILA, d'après les données, c'est 119,3. 119,3, c'est-à-dire 120 kW comme puissance de chauffage adoptée pour la pointe électrique. دابا حنا دابري هاد لي دوني هادي حددنا البويسونس دو شوفاج بور البومب ا شالور بويسونس دو شوفاج بور لي شونجور بويسونس دو شوفاج بور لا بوين الكتريك وديجا حددنا الفوليوم ديال البالون. دابا اش بقى النقطه المواليه غادي نحددوا الدي بي ديال لي بومب لي بومب عندنا بليزيور تيب دو بومب. عندنا لي بومب double pour circuit primaire ou qu'il y a des pompes double pour circuit secondaire. Pour déterminer أول حاجة pour circuit primaire البومب circuit primaire عندنا puissance échangeur خدينا حصلنا على puissance échangeur ديال 210 كيلووات. دلتا تي en Celsius عندنا هي 20 degrés Celsius. débit de pompe calculé en mètres cubes d'après la formule débit de pompe calculé en mètre cube هو la puissance échangeur قلنا تنقسموا على دلتا تي fois 1,6. هذا 1,6 c'est un coefficient constant. déjà عندنا puissance échangeur قلنا هو ديال l'échangeur هو 210 بكيلووات. نقسموا على دلتا تي عندنا هي 20 جاتنا عندنا حيت هذا سيركوي بريمير هو هذا يعني اللو اللي جاي لنا من الباك جاي لنا بدرجه الحراره ديال 80 درجه ويخرج ب 60 وبالتالي الفرق ديال دلتا تي هنايا هو 80 ناقص 60 غتعطينا 20. هاد 20 هي دلتا تي هي 20 هنا. تنشدوا هاد دلتا تي تنضربوها تنشدوا البويسونس ايشونجور قلنا 210 نقسموها على 20 دلتا تي فوا 1,6 غنحصلوا على 9,05 mètre cube comme débit de pompe calculé ديال هاد البومب دو circuit primaire. وبالتالي le pompe adopté le débit de pompe adopté هو 10 mètre cube. c'est la même chose بالنسبه للسيركوي سكوندير نفس البرانسيب نفس الفورمول. الفرق فين كاين تيبقى في الدلتا تي لا تمبيراتور. مثلا في السيركوي سكوندير هو هذا سيركوي سكوندير اش قلنا اللي بين ليشونجور و البالون هذا هو لو سيركوي سكوندير. لا تمبيراتور دخلت هنايا ب 10 اللو اللي تخلينا هنا دخل ب 10 درجات غادي يسخن غيولي 60 درجه. وبالتالي الفرق بين هاد لا تمبيراتور 60 والماء اللي دايز لينا في هاد البومب دوبل بور سيركوي سكوندير يعني البومب 5 غادي يدخل الماء ب 10 وغيخرج ب 60. ولا هذا الفلويد بليتو اللي غيدخل ب 10 وغيخرج ب 60. الفرق بيناتهم هي 50 يعني 60 ناقص 10 هي 50. هاد 50 دلتا تي نديرو لابليكاسيون ديال هاد لا فورمول غادي نشدو البويسونس ديال ليشونجور 210 ديفيزي بار 50 فوا 1,6 غنلقاو يلا 3,62 comme débit de pompe calculé en mètre cube. هنا débit de pompe adopté en mètre cube هو 4 mètre cube. voilà. النقطة الموالية هو البومب دو روتور دو لو شود سانيتير. هذا هو الفرق يعني بالنسبة للبومب كومون ديتيرميني لو ديبي ديال لا بومب دو روتور ماشي هي نفس الطريقة اللي استعملناها في لي بومب ديال لي سيركوي بريمير و سكوندير. هادوك لي سيركوي بريمير و سكوندير استعملنا فيهم الطريقة اللي شفتو قبيله ولكن هنا لا.
هنا بومب دو روتور ديال لو شود سانيتير ديجا عندنا في لا نوت دو كالكول بور ديتيرميني لو ديامتر ديال لا تويتري اللي غادي تحدد لنا لو شود ديجا حددناها هي 57.1 ملم حددناها في لا نوت دو كالكول اللي شوف فيديوهات اللي قبل. عندنا لا فيتاس هي زيرو ديال لي كولمون ديال هاد الروتور ديال لو شود في لا تويتري هي 0.5 متر بار سكوند. عندنا لو ديامتر وعندنا لا فيتاس ستادير عندنا لو ديبي حيت لو ديبي سي كوا هي واحد لا سيكسيون فوا لا فيتاس. لا سيكسيون سي كوا هي بي ار او كاري هاد لو غايون ار هو لو غايون وبالتالي هاد نقدروا نرومبلاسيو لو غايون بار لو ديامتر. لو غايون شنو هو لو ديامتر سور 2 وبالتالي غادي نحصلوا على دابري هاد لا فورمول لو ديبي دو بومب كالكولي اون متر كوبر هو بي فوا لو ديامتر sur 2 هو يعني الديامتر sur 2 هو لو غايون au carré P au carré PR au carré هي P fois le diamètre sur 2 au carré divisé par 1 million. هاد لو توتال اللي غنحصلوا عليه غنضربوه فوا لا فيتاس فوا 3600 وبالتالي اون فوا غادي نديروا لابليكاسيون ديال هاد لا فورمول هادي غنحصلوا على لو ديبي دو كالكول اون متر كوبر و ابري هو غنحصلوا على 4.6 متر كوبر c'est-à-dire le débit de pompe adopté de retour ديال البومب de retour de l'eau chaude sanitaire خدينا هي 5 متر كوبر. فوالا شكرا على الانتباه ديالكم وشكرا مرة ثانية على التركيز ديالكم وتنتمنى تبارطاجيو نوتخ ليان ديال هادي فيديو ديالنا ونوتخ ليان ديال لاشين مع الاصدقاء ديالكم وتنتمنى يروقكم هذا الفيديو وعلى بروشان فيديو ان شاء الله. شكرا على الانتباه ديالكم. شكرا.